تبي ربي يفتحها عليك كذا فجأة. هذا الكلام قبل سنة. قلت أكيد. قال طيب بوصيك ب3 أشياء. قلت سم. طبعا الاثنين الأولى كل يعرفها، بس الثالثة صدمتني وغيرت حياتي. وصب علي الرزق صبا، لا إله إلا وربي الله. بارك في حياتي وتغيرت الدنيا في يعني حتى من كثر الرزق أصبحت لا أراه، لا إله إلا الله، أزهد فيه. قال لي بر الوالدين أوصيك فيه، الصلاة أوصيك فيها، الثالثة اللي بتصلح بعدها أمور دنياك. قال ذنوب الخلوات. الله. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. أهلا، كيف حالكم؟ وش أخباركم؟ عواشيركم طيبة وأياماتكم مبروكة إن شاء الله. يلقاكم الفيديو تاع اليوم بصحة وعافية وخير ونعيم دائم بإذن الله. نتمنى يوصلكم الفيديو تتفاعلوا معه وتخلوا لي في التعليقات من أي بلد راكم تتابعوا فيه. هيا هنا نبدأ معكم الفيديو بقعدتنا تاع العشوة بكويستي وميني مادلان. هذاك حبيت نوريهولكم طعم تتهبل. جربناه عجبنا، ما العودش شرينا منه كمية كبيرة. بعدها خرجت هنايا باش نشري حوايج كانت خصتني في المحلات خاصة بالنساء فقط هذا المحل هذا. المهم هنايا ندور، تفكرتكم قلت هيا ندير معكم مقتطفات حتى لو كان خفيفة هكا كتغيير وتغيير في نوع الفيديوهات. شوفوا معايا الدورة هذه، خاصة الأواني حبيت ندور فيها شوي ونصور لكم. شوفوا هذه كاينة، هذه كاين فازلين حنا كاين بعد هاد الخرجة ولا هاد الدورة راح نرجع معكم ونوجدوا مع بعض كوموند طلبية بخور. شوفوا البخور راهو مكوناتها الأصلية راهي جاتني جاوني عليه قداش من سؤال. كاينة واحدة قالت لي كنت ندير فيه كمشروع بطريقتك ولكن الآن كان سمح ولكن الآن قالت لي عادي يخرج لي مش حاجة معناها عادي. راهي المكونات الأصلية كلها ما هيش حاجة على كاك. عدت نايم تقريبا محبساتها كلا جاتني هكا طلبية كبيرة ونطول باش نوجد لها المكونات اللي مرفة نديرها قبل. عندي مدة ما خلطتش كي خلطت كي جاتني طلبية حبيت نوجدها لها كما راكم تشوفوا. تقريبا هي حبت قيمة 1,000,000. هي ما همهاش الكمية قد ما همها بخور سمح وخلاص. تقريبا جوها تو نحسب لكم هي كل علبة تقريبا فيها 7 كؤوس من هذا الكاس الكبير. 7 غير احنا نقولوا 6.5
فايت نص شوي. الكاس هذا راهو ب25,000 لأنه كبير، اللي أصغر منه شوي 20,000 كالعادة، يعني سعر البخور تاعي 20-25. ريحته طيبة. شوفوا الصراحة يعني مش هذاك البخور القوي اللي ريحته تنقنق تاع العرايس، هذاك راهو يوصل حتى 45,000 الكاس 35. هذا ريحته سمحة، معناها مقبول. كي ديروه تقعدوا تستنشقوا فيه بعد مدة وانتم تستنشقوا. شوفوا اللون السرغين تاعه راهو مستصفر، وتقريبا نفس المكونات اللي موالفة نحط فيها ديما. هذاك اهو جا هنايا مولا الطلبية يهز فيها، جانا قدام الباب، خرجتها له، حبيت اني نصورها معكم. تقريبا شوفوا جوها تقريبا 5 علب، كل علبة فيها 6 كيسان ونص، والله ما حسبت. المهم هكاكا حوالي 1,000,000 هكاكا، زايد شوي. نحب ديما نكرم الزبائن، خاصة كي يولوا زبائن لأول مرة. نتمنى يوصلها ويعجبها إن شاء الله. نهارها كان ريح وغبار، شفتوا ذاك النهار اللي السماء فيه باللون الأورانج هذاك هو. بعد ما كملت الطلبية وكل شيء، هفت الريح وصبت شوي مطر مش ياسر. فقررنا أن نديرو حملة لهاد الحوش، مناش ندخلوا له ياسر شتا كله مسكر. حاولنا ننظفوه شوي. هو راهو مش مفيني أصلا البني تاعه. هو شوفوا السما ثاني راهو ريح، حبيت نوضح لكم نبين لكم السما مازال كاين فوق ريح. ولكن ما التصوير ناقص شوي، الإضاءة كانت ناقصة. شديت نظفت وسيقت في الليل باش الصباح نصبح على بلاصة نظيفة، ولكن للأسف أصبحنا ثاني صباح نفس الشيء، ريح. يعني تقريبا 3 أيام وراء بعضها ريح مش نورمال. حبيت نوريلكم، شوفوا هذا طوب ديما نوريلكم فيه، سانيبو طوب باللون الوردي، واللي جربته تو لونه أزرق. ربي بارك ما شاء الله، ريحته هايلة وسعره ثاني في متناول الجميع. تقريبا راهو 9,000 8,500 كل واحد كيفاش يبيع فيه. هنا عن بالي الفاتورة هذه فيها السعر تاعها، قيتها لا فاتورة أخرى. شرى لي نوعين، أنا ديما نقول له جيب لي توب، هو جاب لي نوع آخر قال لي هذا خرج جديد، داير روحه مركز، بصح ريحته ما عجبتنيش كيما ريحة التوب. ريحته قوية تتخلط بالماء، ريحة الخزامة. ممكن يكون جابها لي ريحة الورد تولي أحلى، أنا ما نحبش ريحتها الصراحة. هذا فورس إكسبريس ريحته قوية شوي، سعره نظن 18,000. وشوفوا لونه، حبيت نوريكم اللون تاعه، يجي هكا داير روحه مركز، هو عادي ما مركز ما والو. وريحة والطوب هذاك بريحة البحر، ماء البحر، ريحته هايلة تهبل ما شاء الله. خلاص احنا بعد ما كملنا كل شيء تعشينا وجيت نريح على اساس باش نرقد، حكمني صدري وسطرة في راسي، فقررت ندير حاجة سخونة باش يهفت شوية الكحة. درت نعناع وقارص، عسل ما كانش عندي حتى العسل، سمح للصدر. الحمد لله ريحت به، يجي دافي هكا للصدر ومريح للأعصاب. معناها تمت نهاية اليوم بهذا المشروب الساخن ونهاية الفيديو. إن شاء الله نتلاقاو في فيديوهات أخرى إن شاء الله. سلام.